حماتي كانت دايما تقول لك ده انك اتولدت راجل. بلاش حكاية راس السنة دي. مش عيب تقولي الكلام ده؟ عاوزة جوزك يرجع في كلامه؟ وانت كمان ما بتسيبش طارق، هو ده اللي مخوفني. خايفة جوزك ياخد بطارة؟ لو الطار باين ما خافش، وأول واحدة أقف معاك وبندك كمان، لكن دول متكتلين يا بوي. وكيف تكسر الحجر من غير فاس؟ أنا معايا فاس. معاك فاس؟ حمزة أجيب له السكر. أجيب له السكر. أول حاجة تفرد ظهرك، ها؟ اللي جنب يدك الاثنين، ديك الاثنين. بكرة تركب يا ابن عطية المهرة وحدك وتجري وراك نسوان هيبة. يا خوف يا منصور وانت بترمح تنسى، وبنت عم غنيمة دغور. اتكل على الله. يلا يلا. لا شوف تخاف. ما تخافش يا حمزة. ضم رجليك، ضم رجليك على بطن الحصان. ها ها زين، افرد طولة. ها افرد طولة. عايز حد فيهم يروح سليم، عايز ابو هيبة يتفضح قدام جاكي وجون ويبقى راس السنة اللي جاية دي بتاعتي انا. مش عايز عمود نور ينور في شرم الشيخ من غير ما اعرف. مش عايز حد يمشي على الشط من غير ما اعرف اسمه من دلوقتي لغاية راس السنة. بس ده لسه 3 ايام، علشان كده لازم تتحرك وتبعت رجالتك من دلوقتي علشان يراقبوا المكان اللي احنا هنسهر فيه. عايز راس السنة تضل وتفتح علي انا بس، مش حد تاني. اتحرك. حسبي حسبي أماني، طفية السجارة هتوجع عليكي. برك حلوة قوي قوي يا هيبة. بتعملي اعجل يا بت اعجل. انت دلوقتي جيت نجمة. نجمة ايه بس؟ ولا لمبة جاز قدامك يا كلوب. طب اسمعي، انا عاوزك في حكاية. طب ما ينفعش تقول حيلي وانا كده. عاوزك في اوردر وانا جاهزة. هاتيلي راجل. يا نهارك اسود يا هيبه. دان انا جيت لك يا دان. ايه ما بترديش عليا ليه؟ ولا اتعودتي على نحنحة غنيمه؟ ما بجيتش اشوف، نظري تعبان. سلامة نظرك يا روحي. طب ما تركبي نظارة. أقول لحكم يركب لك نظارة؟ لا لا. ليه؟ مش عايزة تشوفيني ولا مش عايزة تشوفي حكم؟ لحد إمتى هتفضلي تفرقي بين عيالك؟ لحد قبرك يا دانا؟ جوزك بخيل على أمه يا زكية. أنا أجيب لك اللي أنت عاوزاه. ما عاوزاش حاجة،
بس تبعد لسانك عني. لسانك طويل قوي يا زكية، تعبان سمه مطلوق. أنا برضك اللي كده يا ولية، وانت ايه؟ ملاك بجناحات؟ انت نسيت انك انت اللي قفلتي على ابنك وقلتي ما جوزوش الا بنت بنوت؟ طيب اديني جبتله تلات ولاد، الدور والباقي بقى يا حبيبتي على غنيمة. ام البنات ما جابتش غير بنات، عايزة مني ايه بقى تاني؟ تحلي عني بفتكر قبري. قبري؟ بعد الشر عليك يا روحي. لا ده احنا عايزينك تخللي. انت ناس يا ابنك بيحبك قد ايه، ده روحه فيك. طب سيبيني انام، لو عرفت انام اصلا. اصلك لما بتهلي بتهلي ريحة الكبدة في مناخيري. انا مش فاهمة عربية الكبدة عاملة فيكوا ايه، مالكم ومالها شايلينها على دماغكوا ليه؟ اسمعي لما اقولك يا ولية، انت لما يعدي عليك ابو هيبة حنني قلبه شوية على اخوه، بلاش القسوة دي، ولا انت عايزاهم يموتوا بعض؟ طب غوري غوري وسيبيني في حالي. حاضر انا همشي، بس ما تنسيش اللي قلتلك عليه، تحنني قلبه على اخوه، وانا حابه ارجع لك تاني. فوتك بعافيه يا دان. دنيتك يا امين، دنيتك الكبيره اللي يغرس فيها يتوه، جرات واحد من الارض باصص على السماء، وفيه فدادين كتيرة مخفوسة في الطين. عمري ما فهمتك يا أمين، وعمرك ما كرهتني، عمري ما خدمتك في حاجة، وعمرك ما خذلتني. كل على قدوم الوردين. أول مرة أعرف إن الترعة دي فيها سمك. ربنا بيبعت. المكان ده فيه سر عجيب يا أمين. كان الزمن بيوقف، راحة وهدوء، كأنه معمول مخصوص عشانك. أنت اللي حاسس بكده. الجوك حلو يا هاب، لو سبته يطلع هيخدر الرمل. أنا مسافر شرم الشيخ يومين. تروح وترجع بالسلام. الله يسلمك. شو لك سمك؟ ماليش نفس لا أكل ولا أشرب. نشوي السمكة ونشوف. كيف؟ ده سمك بحر مالح يا أمين. وماله؟ سمك البحر المالح حلال.